وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب. وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. ولله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة. أخرجه الترمذي وابن ماجه بسند صحيح. جاء الصيام فجاء الخير أجمعه، ترتيل ذكر وتحميد وتسبيح، فالنفس تدأب في قول وفي عمل. صوم النهار وبالليل التراويح. ألا فلتهنأ القيادة الرشيدة والأمة الإسلامية بحلول هذا الشهر الكريم، ويا بشراها بموسم الخيرات والبركات والنفحات. إخوة الإيمان، أحسنوا استقبال شهركم بالتوبة النصوح والتعفف الربوح عن سفاسف الأمور الجنوح. يا أمة استقبلوا شهرا بروح التقى وتوبة الصدق، فالتأخير إغواء. توبوا إلى ربكم فالذنب داهية دلت به واحتلها الداء. ألا فلتجعلوا الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.